خالصة لخالتي مختاريه، نبلغ لها السلام والله يحضرك وشهيتك في هذا الطبق تاع الرقاق من غرونوبل. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا غاية؟ لاباس الحمد لله. كي راكم دايرين غاية؟ لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم مع وصفه جديده، هي وصفه تاع الرقاق. راهي هنا المقادير معنا. ها voilà، انا دايرة طرف تاع اللحم dinde، قلت ندير ال dinde، dinde شباب. غادي نخلط، ندير طرف تاع، ها voilà، تاع دجاج، طرف تاع دجاج. درنا ها voilà ال dinde والدجاج هما. دروك غادي نقلو، نديرو شوية زيت، نديرو شوية زيت، نشعلو، نديرو قد 4 مغارف زيت، 4 مغارف كبار زيت. لا، غادي نقلو دروك، نقلو الزيت، اللحم الدجاج مع الطرف تاع ال dinde. راه ينقلى، راهم ينقلى. هاي بدات تنقلى، هاي تنقلى. غادي نزيدو نرمو البصل. ها voilà، نديرو حبه بصل تكون كبيرة شوية، والمرقه تاع الرقاق نديرو غير هاكا، نديروها الخضرة كي تاع الطعام، نديرو غير un deux هاكا. ها ها نزيدو حبه بصل، حبه طماطم، voilà حبه طماطم نديروها تاني. نزيدو انا زروديه، هادي كلشي الخضرة راني منقيتها، الخضرة كاع راني منقيتها. زيدو 3 حبات زروديه هنايا، ديري 2 حبات تاع لب، خاطر الرقاق يبغي اللب. يجي جميل مع اليوم الحال راه الشباب وحده راهي نهار غير تاع رقاق. ها voilà، voilà غادي نديرو غرسيه هادي تاع حمص. نزيدو نرمو معاها 2 حبات بطاطا. voilà هيا راه كلشي يتخلط. ديرو هيا لا مخرج طوماطيس تاع القوطي. voilà هاي نديرو الملح قد مغرف صغيرة تاع ملح. كاين اللي يبغي ما يبنن، وكاين اللي يدير الملح غير شوية. هاي شوية زعفران، شوية فلفله حمراء. voilà زيدو راه كلشي يقلع. قلنا خلاص. ها voilà شي حرور، نص مغرف صغيرة تاع حرور ونص مغرف صغيرة تاع سكنجبير. هيا دروك غادي نسقو، هيا نديروهم مالا عواد تاع قرصة. انا كيما قلنا بعد ما رميت كلشي، دروك غادي نسقي. ديروا قد ليترا تاع ما. شوفي انتيا والكوكوطه تاعك وانتيا والطاجين تاعك. وديروا شي كرافس، لخاطرش الرقاق يبغي الكرافس. ها شوف شوف ما شاء الله، ها ما شاء الله، ها ما شاء الله. ها ولا الرقاق، شوفوا كيف فتوه. ها والي شوفي كي داير، شوفوا ما شاء الله، شوف ما شاء الله. هذا تعرفوا الرقاق كي تخدموا تندي. شوفوا ها شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، شو كيجي رقيق. اختي حنا صحاب الغرب نديروه الرقيق. شو كي داير، ماشي داك الغليظ ولا معجن، تحس به فينا. شوفي ها راني نقطع فيه، نقطعوه كيما هاك. ها شوفي ما شاء الله. ها ها ما شاء الله. الرقاق تاعنا، ها ولا الرقاق تاعنا، الطبق تاعنا راه جاهز. شوفوا كي داير واحد الرقاق déjà جا، ما تامنوش عقلكم. ها ها كي جا روعه، جا روعه. شهيتكم ان شاء الله في الجنه. بلا ما تنسوا ديروا j'aime، ديروا abonner و commentaire صغير ان شاء الله. وهذا dédicace منا من هذا المنبر، تحياتي لبنت خالتي اللي تسكن في بنتها نانا، وهي تسكن في la Suisse. وتحياتي الخالصة لخالتي مختاريه، نبلغ لها السلام والله يحضرك وشهيتك في هذا الطبق تاع الرقاق من غرونوبل. الله يسلمك، هاي على خير صحيح.